والله العظيم انت لو جمعت كم واحده اتخطبت في العيله واتسابت هتعرف ان هم اتنصب عليهم. يعني انت كنت عارفه كده وديتيني ليه؟ طالما انت عارفه وسهله وديتيني ليه؟ استنى اقعد انت انا متغاظ انا من الحوار يا عم هي دي يا زلمه. انا بقول لك طب ماشي اسكت. يا ابني انا انت مش كنت عارفة- اعرف ورحمه امي عارفة ما كنت الكلام اعرف ده. ورحمه امي انا عارفة عرفت بعد الكلام ده كده انا عرفت بتوديني بعد ليه؟ كده. لا انت لا بص بتوديني ليه؟ اصل الواحده اتخطبت بدل ال5 مرات 6 مرات واتسابت. طب اتسابت ليه؟ اتسابت ليه؟ حتى اللي انا اقول خاطبها لك حاجه انا اللي انت كنت خاطبها كانت مخطوبه واتسابت. اللي انت كنت خاطبها اتخطبت واتسابت مش عارفه مره ولا مرتين. ما انا مخفل بقى. ما انا مخفل. اقعدش تاني الكاميرا وتحكي يا انت يلا يا شرحان انزلي يا شرحان حس الله ونعم الوكيل فيكي. يلا انزلي يلا روحي. يشوفوني لمنيتي عروسة وانا جيت ابني ما شفت الحاجات دي في الذهب والحاجه كلها معاهم. انت نازل من عندهم ما معكش حاجه منهم. يا مال قلبي ب100. ولما حد بيحب حد بيخش عنده على اللايف على طول. انت تعرف ان هو على طول عليا وانت عارف ان قلبي بيوجعني. هو انت فين؟ مستشفى. كدابه وريني المستشفى. ليه مالك يا شريحان؟ ليه مالك؟ رحيم عمل لي بلوك. عمال اضحك وبهزر اما صاحب المكان يقول لي الم لك الناس افرحك تجرح مشاعري ليه يا عم خليفه؟ بصوا يا جماعة، أنا هسمعكم واحدة كانت معزومة في الفرح وراحت أصلا نفسها الفرح وراحت القاعة. هسمعكم هي بتقول إيه. سبحان الله، ملهاش مصلحة مع حد، طلع بتقول اللي ربنا يقدرها عليه. اسمعوا بعد كده أنا هكمل كلامي. البطولي على البرنامج ده احارب فيكو واحد واحد، يا غسالين الاموال يا بتوع الترندات يا اللي وديتونا فرح وضربتونا هناك وهزقتونا هناك. لو هفضل لوحدي لا هاخد حقي منكم تالت ومتلت، واعرف الحكومه ان انتوا بتغسلوا اموال تالت ومتلت، واللي معاكوا ده مش بتاعكوا. اشتموا بقى من هنا الصبح. ايوه لوك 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 يلا لوك لوك لوك، خليهم يسلطكوا طول ما هو بيسلط منهم فيهم زي ما بيقولوا. وانت يا شريهان اللي بتتكلمي على البنت وتقولي دي كانت مخطوبة واللي والعيلة ومش العيلة، مش العيلة دي كنتوا بتتلزقي فيهم على طول.